انا ابدي لو انت تبدي؟ لا انت ابدي. يلا ارجع لورا خل ابدي. يلا ابدي. يلا انا خلصت، تعال هوك. انت ليش لزمتها؟ تكتكت بس 40 حتى ما يصير هواي عليك. يلا جيبها. يلا رجع شوية خلينا نلعب. يلا رجعي. ها مو قالكم بابا لا تلعبون طوبة بالبيت؟ وين نلعب؟ هاي طوبة خفيفة وما تسوي شيء. ليش ما تلعبون برا بهاي اللعبة جاب لكم اياها بابا؟ يا هي يا لعبة قصدك؟ هاي اللعبة اللي بيها جول. اي والله. اي والله خلينا نروح نلعب بيها. Never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough. اليوم عندنا فيديو جديد وتحدي جديد بهاي اللعبة اللي تشوفوها قدامكم. هذا جول، بس جول مو تقليدي، هذا بيه فتحات، لازم تطبون الطوبه من الفتحات. عرفتوا القوانين انتم مو تعرفوها؟ هنا 50 وهنا 50، هنا 10 هاي مكتوب، وهنا 25 وهنا 25. شوف هاي الكبيرة 10 نقاط ربع، okay؟ وهاي ايش قلت؟ 5000. 5000؟ وهاي يلا هاي الف ال 25 وهاي 5000، okay؟ كل واحد ايش قد له؟ كم ضربه؟ ثلاث ضربات. كل واحد له ثلاث ضربات. يلا بمن نبدي؟ قبل ما نبدأ بالفيديو لا تشتركوا بالقناة، فعلوا جرس التنبيهات حتى يوصلكم كل شيء جديد. طبعا هاي العلامة خليناها انه منا تضربوها، هسه مستعدين؟ نعم. يلا 1 2 3. عبود اضرب ضربة، هسه الدور على يوسف ورا لارا وبعدين نرجع لعبود. يلا يوسف مستعد؟ 1 2 3. هسه علي من هسه على لارا. يلا مستعد لارا؟ 1 2 3. هسه كل واحد بقى له ضربتين. هسه ضربة الثانية لعبود، مستعد عبودي؟ 1 2 3. لحد الان ولا واحد حصل كل شيء، okay؟ عبود بقى له ضربة واحدة. عبود بقى له ضربة واحدة ويوسف ضربتين وانت ضربتين. يلا الضربة الثانية ليوسف، 1 2 3. شنو؟ شنو؟ هسه الضربة الثانية لارا، من تضربين هذه الضربة كل واحد يبقى له ضربة واحدة فقط. يلا 1 2 3. يلا آخر ضربة، يلا آخر ضربة قربوها هنا. موافق يوسف؟ لا بابا بابا. اي هنا هنا احسن، لا هنا هنا قريبة. يلا هاي مساعدة. ها؟ لا ما يصير. يلا هاي قريبة كلش صارت. يلا عبودي هاي آخر ضربة. ها ايوه شلون تصعدها؟ ما يصير. هسه قربناها صار هذا الجول هنا قريب. ها عبودي مستعد؟ يلا 1 2 3. برا. ليش؟ ماكو مساعدات. هسه على يوسف الدور. يلا يوسف مستعد؟ هاي اخر ضربة، انتبه. والله اخر ضربة. يلا 1 2 3. اوه برا. هاي اخر ضربة لارا وما حد ربح كل شيء، والمسافة قربناها. هاي المساعدة صدق انت قلت المساعدة قربت لكم اياها، هاي مساعدة. ها شنو؟ يلا من تكوني مستعدة اضربي. بال 25. حاولوا. مو انطيتكم كل واحد 3. يلا كل واحد الا بعد واحدة فقط. لا مو واحدة. ما يصير، لا بس واحدة، بس واحدة. واحدة بس. يعني 5 فتحات انه 5 ضربات. يلا تعال ما يخالف، تعال يلا، يلا تعال. دور عبودي. لا دوري. اي عبودي. هو الاول. اي هو الاول هسه عليه. يلا عبودي. اوه انطيه خليه يضرب الضربة الثانية، انطيه خليه يضرب الضربة الثانية. يلا ضرب الضربة الثانية، الضربة الخامسة والأخيرة لعبودي، مستعد عبودي؟ اوه برا، هسه أنت خسرت التحدي كل شيء ما له. على 50؟ الضربة الرابعة ليوسف، يلا يوسف ضربتين باقي لك بس، اضرب من تكون مستعد. اوه برا، الضربة الأخيرة ليوسف، وين راح؟ يلا خلينا نشوف بس لا تطيرها من فوق. 1 2 3. وين ضربت اصلا ما شفتها؟ لا لارا اخر ضربتين بقت وانت الامل فقط. قد 25. ال 25 ايش قد قلنا؟ الف. 1 2 3. قريبة بس عندي وحدة بعد. بعد ضربة، آخر ضربة نعطيه يا يوسف. هسه آخر ضربة لارا. 1 2 3. جابت ربع. هسه ولا واحد جاب، بس ترى جابت بالربع. اشوف من غير التصوير كلكم تجيبون بها. من غير التصوير جبتها. عبودي جابها هناك قبل التصوير. وانا جبتها هناك، جبتها بالخمس. اي ادري، هو بس بالتصوير ما جبت كل شيء، لذلك بما انه بس لارا جابتها فبس لارا لها فلوس او لا. يلا خطيه، هاي كل واحد الف، هاك عبود الف، اخذ الف، وانت الف لارا، وهاي الف اليوسف. ولين وصلنا لنهاية الفيديو. حتى يكون قش جديد. باي.